اضافات كنا نريدها تضاف الى لعبة ماينكرافت. طبعا من الاشياء اللي ماينكرافت يعني يتمنون تضاف هي دروع ال copper وال emerald. طبعا ال copper تقريبا يعني ما في فايدة، مو فايدة هاي كبيرة، يعني تقدر تصنع من اشياء. وال emerald اعتقد ويا مع الهالوين فقط، حرفيا ما له اي شي ثاني. وخير يعني فقط يقولون نادر جدا، حتى اندر من ال diamond نفسه. ويعني هاي يصير شي حلو يضاف دروع، يعني ممكن دروع ال copper عاد ضعيفة، يعني ال copper موجود بكثرة، ودروع ال emerald عاد قوية، لان ال emerald نفس ما قلت لكم نادر جدا. الشيء الثاني هو تحديث ال End. حرفيا ماينكرافت كلها نزل لها تحديث الا ال End. تقول شركة موجانج عندها عداوة ويا ال End. هنا وصلنا لنهاية الفيديو، اخبرونا بالتعليقات يا انتم تريدون هم اشياء تضاف ماينكرافت. وكان معكم يوزر او ميوزر في جديد وحلقة جديدة، و bye bye.